السلام عليكم، شو اخباركم؟ وياكم حلا رجعنا لكم فيديو جديد وأرنوبة في العالم. الحلقة 10 ماينكرافت. شاطئ بحر يا جماعة. اليوم راح نفرجيكم شاطئ بحر. اشتركوا تحت القناة وصادر الفيديو يا جماعة رسبنت عند الكرويين. خراسي ما إلك دخل. يا جماعة وصلت لبيت اختي. واو، هذا انت عملتي له المصباح. ايه هي انا حبيبتي حطيت لي. ليه ما عم نام؟ لا بدك تنامي؟ ايه بدي نام. اعملي لي جولة ببيتك لشوف. جاهز. بدنا أكل. جاهز. أعمل جولة. في شاطئ بحر. ياي بدي اسبح. أنا بدي اسبح. أنا والله لا بدي اسبح. ليش؟ هي
شاطئ البحر. أنا رايحة يا جماعة. يلا رايحين نستكشف شهر. عجبني. ياي واو لونه أزرق كيوت. وهون المشروب صح. واو متعب. أوه كولا. بدي أسبح أنا. أواعينا وينه كروي. الحمد لله. هذه مويه. وين؟ شكرا. أنا بدي أروح أتسبح. رايحة أقرأ. راح أركب بالقارب. يلا أنا وياكي. يلا يا جماعة راح نركب بالقارب. سفينة قصدي. يلا بعدي يا أنا ركبت معك. نيني. طلعوني. ما بيقتلنا. يلا. لا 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 لا. يلا اركبي. اركبي يلا بسرعة. لا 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 لا. لا تعي اركبي يلا اركبي. شكرا. ركبتي؟ لسه. يلا. وين اخذك؟ يا جماعة في سفينة. نزلينا شوي. يا جماعة في سفينة رايحين نستكشفها. يلا هون رح نكتشف. يلا هون انا رايحة اكتشف كهوف. تعالي اقول لك وين السفينة اول. لا في سفينة. واو ليك واو. هاي يا جماعة حياة الواقعية. عرفتوا اللي حاب ينضم معنا ونصوتوا معنا ونصير أصدقاء. اكتبوا تحت بالفيديو. كيف أصدقاء؟ نحن أصدقاء شبك. بس بنكون أصدقاء يعني ما بنكون عدو هيك. يلا وين السفينة؟ تعالي أقول لك وينها. هون أنا رح سوي نشرب عسل. تحت التعليقات. أخذنا قصب السكر. شو يعني؟ وينك؟ واو شو يا جماعة كذا؟ وينك؟ شفتك انت وانا عم تقول لك. لا هاي يلا وين؟ طلعوني. هاي وينك انت ما؟ شفتك. يلا يا جماعة انا شفت سفينة وشفت يا جماعة. وينك انت وين؟ هون جوات المي بس ما بعرف وين. شفتها. شفتك. يلا خليني انزل. وين السفينة ولا كلبة؟ أنا وين السفينة؟ معقول احنا غلطنا؟ خليكم مع الفيديو. طلع يا جماعة كتبنا تحت بالتعليق. حدا كتبنا تحت طلع ما في سفينة.
أنا بدي مي، أنا حابة أشرب مي بس رح أعطيه خبزاية، شو رأيك؟ لا رح أعطيه سمونة، مو هو يحب السمونة. لا عمو بدك تمشي عندك تمشي. طيب ماشي بدي أعطيه لك. تعدي شوفي كيف رح ياخد. ها خد لا أخذت، يلا خد. هي أخذت مي خلاص. عن جد وأنا حابة أسبح، رح أحط ملابسي كلها هون. لا وافي، أنا راح أحط أغراضي هونيك. لا حابة أحط أغراضي هون بعدين. لا ما بيختفوا. لا ترى حطيت أغراضي يا جماعة، هلا رايحة أسبح. لا رايحة على البيت، إنه ما عملنا لهم جولة ببيتنا. لا تعالوا. تحت. لا رح أعمل جولة. تسبح يلا يا جماعة يلا. تسبحي أنا رايحة على البيت. يلا باي. تلاقيني بالبيت. بتلاقيني بالبيت. اوكي هذا هو البيت، واخيرا لقينا البيوت. يا جماعة مثل ما انكم شايفين هذا هي رغد عملته او ما بعرف شكله، هي عملته اكيد. هون هيك منظر البيت. بحط ملابسي انا. هذا هو رح يكون منظر البيت يا جماعة. عليكم. وهي الأوضة النوم، طبعا في صندوق بنحط أغراضنا، وهون في مكتب. كيفك؟ ورح نطلع لفوق ونفرجيكم الطابق. وهون يا جماعة المطبخ. معقول انتي يا كلبة ولا؟ والله هي. وهون صفة الأكل. أجوعان كثير ميتة من الجوع، بدي آكل لي دجاجة. يلا بسم الله. طب أنا جوعانة حابة آكل من هذا الطاولة. عمش رح أسبح. ليكم منظر الشمس. وين الشمس؟ واو دائرة، كانت مربع بس بالواقع دائرة. لا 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 بدي غني. والله شكلي حبيتك يا قلبي، لك يخرب بيتك.